يا صاحب الهوى، ولك هي خنقه والنوب حاط راسك وياي، تميل عني قطعة الهوى. ابويا تعال. هنا تسكن العبرات، هنا مربط الفرس. بدير لا تظن علي ولا تكذب علي، ترى وروح ابوي ذبك بالتوغيف. ولك انا بذي جيتي الاولية كانن 4 دجاجات، بدل عجب هسه 3. كا هي جريمة غير صارت بالديوانيه. خايب تسكت، بالديوانيه كان ما افتهم. ولك انت الهاك بيراتك تشنك بيض اللقلق، انا العريف تعلمني انت. ولك هذا النشنهي 6 القطار الخلفاك. ولك انا عريف مقضي عمره كله بالتحقيق، انت تعلمني. ولك انت تعرف شنو عريف؟ اي اعرف. ايه معناتها شرطول. شلون ولك؟ شرطول؟ العريف شرطول. هسه العقيد عندك رئيس عرفاء. لا والله جابت رقه ولا جابتك دميل هيك ميل عاب هالشكول. ها جيب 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 والله. كان انت على مني وتعيب علي؟ شلون ولك؟ شلون ولك انت تعيب علي؟ خايب ام داني، انا شلتاغ مطيح قلوب العذاره هيك اللي محطم نسوان السلف كله، انت تتمزهد علي. خايب انا من نمشي هيك تطيح النسوان. يما شلتاغ، يما شلتاغ، يما عاي شلتاغ. خايب انت، خايب من شكولاتك الزينة انهجم بيتك. اسعد ماكو شعرك الاشقر وعيونك الخضر. والله شو والله قطعه عوزها بس حرث انهجم بيتك. اي والله صوينيه ميلة هذا ابن اخوش مني، لا وروح جدة نوفا ابد توغي. خايب شو انت صدق ما تستحي، مرة بكبر امك وتنده لها باسمها، ليش ما تصيح لها ام عليوي؟ ها؟ شني عليوي مو بعينك؟ عمي على كيفك، على كيفك، اكلتينا للصيحه والله، اكلتنا من هالفتش لهالفتش. هاي ام عليوي هسه هي ام رئيس وزراء. والله متاك على هاللزقه هاي. والله صوتي صوتي انا العايف اجازتي 10 ايام وجاي البيت عليه وقال على مود اكتشاف الجريمة. مو شو يقولوا لك السالفة كلها صارت بالديوانيه، بعد انت عليش مشلب هنا؟ اها بالديوانيه، هو هيك المتهم قبل، هيك قبل شبت للديوانيه الوحدة. بالله يجوز عجبه ياخذ له فره هنا، يروح يم ذاك الكوسر، يطب لهاي الحجرة، يجوز اشتهى يطلع له بيضة ويطقها هنا بالدهن. النوب ومن كل ولا بد لازم اتبع واشوف اثار الجريمة واثار الاقدام. هل كان المتهم لابس غندره غبغلي ام غندره صيفية مشبكه؟ شاو لا طلع حافي. هاي من الزينات هنا نوصل لجريمة بأسرع وقت. راح نشوف آثار طبعة رجليه كذا من نابت بالقاع كم فطر برجله. جا طلع بقد فطور رجلي، معناتها أنا الحرامي. هاي من الزينات قبل للتوقيف. يلا هاي مالكم؟ غف وارفع ايديك لفوق وروح ابوك. اعرف بشر. اخ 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 يا ابويا، الا القى سلاح الجريمة. اقول لك هليل، هذيش السواده اللي بالقاع شنو هي؟ يا هي خاب شمالك يا عمى ما اشوف. خاب هذيك اللي عند الباب هذيك. بدير اركض روح شوفها. غير انت الكبير. خايب شغلات بيها تعب، الصغار هم اللي يروحون. شنو هي؟ هي هاي الصول. بوياي احترق ابو زينكم الكم تناقرون ظهر انكسر والكم. ولك بدير اركض اركض ولك اركض، هذا ظهر انكسر العريف امشي ولك. يلا ايه همزين. شنو هلا ما لحق بعده. وياي ها بدير بشر ولك. عريفي الشغلة ما تفيدك. ولك هذيك اللي عند الباب شنو هي؟ ولك قلة بكر تفيده. خايب سالفة تعبانة، شقله ما تقول لي شقله. ولك شنو سالفة تعبانة؟ خاب اوصفها لي، اوصفها لي. عريفي. ها. هذا اخوي يغم. انا شوي اخوي كبير افتهم كل زين، راح اروح اوصفها لك واجي. بعد بيت هليل، يلا لا توخر رجلي صار خيوط ولك يا ابويا. هسه انا شنو؟ عريفي لو شوف غير احسن لك. خب اشوف غير شنو؟ كان غير جاي على سلاح جريمة. خايب اوصفها لي، اوصفها لي، تواصيفها. اوصفها؟ شو اوصفها؟ جاي شدت ورد واوصفها؟ شيء ما ينوصف. ما ينوصف شنو ولك؟ شابتك طلعت هي سلاح الجريمة. سلاح الجريمة؟ شا عريفي امشي نروح للمراح نشوف المجرم. المراح؟ المراح عليش؟ كان المجرم يا ثور يا عائشة. شنو هي؟ ها.